كده يا حبايبي بقى خلصت الكميه اللي هم 2 كيلو ليمون معصفر. حطيتهم في كده في البطرمانات. انا سايبه لكم واحد بس، انا بسيبه بس دوت، بحط عليه ورق استرتش الاول، بعد كده يا جماعه ورق فول، وبعد كده بنغطيه. ماشي يا حبايبي، ونسيبهم بقى 10 ايام، ممكن ناكل منهم 15 يوم، بس احنا عاملينه عشان رمضان، واحنا عاملينه في منتهى الجمال ونظافه وملح خفيف واحنا بناكل حاجه كلها احنا عارفينها. تابعوا الفيديو يا حبايبي وشوفوا كل وصفه عشان تشوفوا كل حاجه جديده عندي، واشوفكم في وصفه جديده، وكل سنه وانتم طيبين والله مبلغه من رمضان، واشوفكم دايما على خير. باي باي. اهلا وسهلا بيكم على احلى متابعين. عاملين ايه؟ يلا بقى احنا عايزين قبل رمضان هنخلي الليمون بالعصفر، وهوريكم طريقتي برضو كده على السريع. انا معايا 2 كيلو، هخش على المقادير على طول يا حبايبي. انا معايا 2 كيلو ليمون، انا غسلتهم كويس جدا ومسكت السكينه وايه فتحتها كده يعني زي ما انتم شايفينها كده. فتحتها بالسكينه من الناحيه دي ومن الناحيه دي. انا بس وريتها لكم عشان ايه، انا مش عارفه اصور لان انا بصور لوحدي، فمعلش بقى انا يعني انتوا تغسلوها وتفتحوها كده يعني نص الناحيه دي ونص الناحيه دي. ماشي حبايبي، دول 2 كيلو ليمون. هنخش على المناديل على طول. ومعايا دولت جزرتين كبار، ودولت قرنين فلفل احمر كوبي، ودول شويه فلفل سبايسي بقى عشان احنا ايه هنحطهم عليهم. ماشي. ودولت احنا عندنا العصفر بقى الجميل، الليمون بالعصفر اللي هيبقى في منتهى الجمال معانا. انا جبت كده يعني تمن بالظبط، و3 معالق حبه البركه. ومعايا برده الزيت دوت كوبايه الا ربع زيت، اي زيت يا جماعه بس زيت نضيف وريحته كويسه. ماشي. انا دلوقتي هعمل الليمون، هعمله ملح خفيف جدا، ملح برضو يعتبر ليمون دايت. انا هحط على كيلو الليمون يا جماعه 3 معالق ملح بس فقط. يعني انا معايا دلوقتي المقدارين دول 3 معالق، وده 3 معالق، واللي في النص دي معلقه سكر. ماشي. وانا معايا نص كيلو ليمون دلوقتي عصرته، ده هو هحطه عليهم على الخطوات التانية لما هوريكم. وانا دلوقتي هحضر بقى ميه سخنه كويس جدا، وهنغلي الليمون 5 دقايق على النار، وهوريكم احلى ليمون معصفر في البيت. وفاصل وهواصل ثانيه واحده. بصوا بقى حبايبي، انا حطيت الملح، وحطيت العصفر، وحطيت حبه البركه، وحطيت الفلفل الالوان، وحطيت شويه الفلفل السبايسي، وحطيتهم كلهم وقلبتهم على بعض. ماشي. وادي الليمون ده احنا هنشرب بيه الدور لسه جاي. بس انا بوريكم خطوه بخطوه اللي انا عملته كله كده مع بعض. ده ليمون سك يا جماعه، هنحطه مع الميه، مع ميه المخلل بتاعت الليمون. وده الفلفل طبعا هحطه برده معاه، وده الزيت ده هعوزه. وادي الليمون اهو الجميل. انا هخش بيه على الميه السخنه. الميه بدات تغلي يا جماعه اهو. هناخده بس دوبك كده، ناخد 5 دقايق بس. هننزلهم في الميه وهنسيبهم 5 دقايق بس على طول، بحيث اللي احنا عايزينهم بس ما يتهروش. احنا عايزينهم بس يعني ياخدوا غلوتين كده، 5 دقايق بس كده، مع الليمون الجميل الفريش الطازه اللي احنا حاطينه في البيت، بنعمله في البيت بملح خفيف وحاجه مضمونه، واحنا عارفين احنا حاطين ايه. مش عايزين املاح كتير يا جماعه برضو عشان الضغط والاملاح اللي في جسمنا. فاحنا بنعمل حاجه صحيه وحاجه نفسنا فيها، وكل حاجه موجوده في بيتنا زي ما انا عودتكم في مطبخي اللي انا بعمل كل حاجه، كل جديد في جديد. ماشي يا حبايبي. انا بصوا 5 دقايق بالظبط. بصوا اول ما ياخد غلوه يبدا يقلب، احنا هنشيله بقى من النار. ماشي. انا بوريكم بس عشان ما اطولش عليكم. وفاصل وهواصل اول ما هياخد غلوه، وهوريكم هننزل بيه على الميه السخنه. هنشيله من الميه السخنه على الميه الساقعه على طول. ماشي يا حبايبي. فاصل وهواصل. بصوا يا حبايبي بقى، انا خلصت طبعا حشيته زي ما قلت لكم. الخلطه اللي احنا حطيناها هنا هم دول اللي فاضلين منها، اللي هي عباره عن، هفكركم بيها بسرعه كده سريعا، اللي هي الجزر والفلفل والعصفر وحبه البركه. ماشي. وحطيت نص الليمون عليها، و3 معالق. دول 2 كيلو ليمون يا جماعه. حاطه 6 معالق ملح، ومعلقه سكر. انا عايزه اكل مخلل صحي زي ما انتم متعودين معايا، اللي انا ما بكترش الاملاح وما بكترش اي حاجه، واحنا بنعمل حاجه صح بقى لبيتنا وناكلها كويس قوي. ماشي. انا بقى اول حاجه بصوا يا جماعه، سيبت لكم واحد اهو، بحط شويه خلطه من تحت وشويه فلفل، وبعد كده بروح ماليه بقى الليمون زي ما وريتكم كده، وبروح منزلاه في البطرمان برصه كده بينزل. يعني هو عايز يتاكل ني بصراحه، يعني شكله جميل جدا. وبحطه كله بقى كده برصه كده يعني زي ما هو كده. وهو زي ما انا طلعته من الميه ماسك نفسه. اول ما طلع من الميه سبته يبرد،
وابتديت احشي فيه، ما شطفتوش لان هو ما يتهريش مننا. انا معتمده ان انا خلاص الميه نزلت فيه، الغليان ده بينزل المراره كلها اللي فيه. واحنا احلى حاجه طبعا ان احنا الحاجات اللي احنا بنحطها والملح مع السكر دي بتدي بقى برده تيست عالي في المخلل دايما. وانا بحط ملح خفيف جدا يا جماعه. ماشي، ادي انا رصيته اهو برده اتملى تاني. انا دلوقتي بقى شويه الخلطه دول يا حبايبي انا هحط عليهم كوبايتين الليمون اللي هم نص كيلو ليمون انا عصرته. انا هنزل عليهم على الخلطه كده هنقلبهم مع بعض. وحطيت على فكره برده شويه الزيت، نص كوبايه زيت برده في الخلطه عشان عايزه الليمونه تلمع وعايزاها يعني تبقى طعمها حلو وشكلها حلو من جوه ومن بره. فانا بدوب كده كله مع بعضه بقى، وببدا اضيف كل واحد احط فيه كام كبشه كده بحيث ان احنا املى الاول بالليمون واللي يفضل مننا عشان اتاكد ان الليمون كله شرب الميه بتاعتي، الليمون السك اللي من غير ملح ومن غير حاجه زي ما احنا حطينا في المقادير الاول.